الحمد لله الخيرات. نوريوكم هذا الماء اللي هو ده هنايا. اللهم لك الحمد. راه نتوما كتشوفوا الخيرات تبارك الله. راه الخيرات غاديه هو هذا كلها ماء. راه تبارك الله طاح الخير. واللهم لك الحمد على النعمه ديالو. وبدات الخضوريه كتتم. والله سبحانه وتعالى ياتينا اللي فيها الخير. راه هو الجبل كيبان فيه الضبابه. اللهم لك الحمد. الخيرات بدات كتتم. وهو الماء اللي وريناكم هو في هاد المنطقة هادي. وهاد الشانطي هذا نطلبو منهم يصلحوه. نطلبو من الله سبحانه وتعالى كما يصلحوا لنا هاد الشانطي وهاد البلاصة هادي. ها الخيرات الحمد لله. هاد البلاصة راه تولي كلها جردة. اللهم لك الحمد. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى هاد الخيرات اللي عطانا. ها انتم كي كتشوفوا. اللهم لك الحمد. الخيرات كيطيحوا وراه كنصورو بالتليفون وخا الشتا كطيح عليه راه في ديك التليفون. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى ياتينا الخيرات اللي عنده. ها انتم كي كتشوفوا المناظر الجميله في الشتاء. والحمد لله واخا نفزقوا معاكم ماشي مشكل. هذه الخيرات الله سبحانه وتعالى كيعطيها لنا. عطانا على قد النفع. واللهم لك الحمد. والحمد لله فرحت لها بزاف. وفرحت لهاد الشمس اللي ظهرت هاد الصباح هذا. ربي اتانا بالخيرات. واللهم لك الحمد. واللهم لك الحمد يا ربي. واللهم لك الحمد. طلبوا الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى هو اللي كيعطينا الخيرات. ولما طلبنا الله سبحانه وتعالى كيعطينا الخيرات من عنده. ونبقاو نقولوا اللهم لك الحمد. واللهم لك الحمد. واللهم لك الحمد. السلام عليكم اخوتي.